بيقول لي مفيش عيديه، يعني انا بعد كل اللي بعمله ده مفيش عيديه. انا بقى هوريه، عماله اعمل في فته واعمل في حاجات واقول هيخلى عنده دم ويديني عيديه، بس هو مفيش. ماشي يا فتحي، تمام تمام. نخرج؟ لا. عيديه لا. كله لا، كله لا. احط لك دي بقى كده، واحلى كوبايه قهوه. اهم حاجه تقولي قومي اعملي قهوه وشاي وكل الحاجات دي. ماشي ماشي. خدي هتروح اشرب القهوه حبيبي. تعمل القهوة؟ مش انت عمال تقولي عايز قهوه وشاي وكده؟ ماشي. امسك كويس عشان سخنه. مولعة طيب. اهو. معلش بقى الوش اتدلق مني. ده فين الطبق بتاعك؟ ايه ده؟ ايه في ايه؟ ايه ده؟ دي مش حد، مش انت لازقه ايدي ايه ده؟ ايه اللي انت حاطاه ده؟ لازقه ايه؟ لازقه ايه؟ ايه ده البتاع سخن قوي ده؟ مش تبقى ما تدينيش هديه تاني. خليك بقى عيش في كوبايتك كده. هو في ايه؟ احسن احسن. خسرت كوبايه القهوه طيب. انت تستاهل اقسم بالله. ايه ده؟ عشان انت ما اديتنيش هديه ومش عايز تخرجني. يعني ما انا هعيش بالمج بتاعي ده كده؟ عشان لما تروح عند حد يصب لك على طول. طب ايه اللي انت حاطاه ده؟ انت حاطه لا ده ايه ده؟ ده امير ده؟ صح؟ مخلصه لك علبتين ونص. طب ليه كده طيب يا شيماء؟ طب ليه كده بجد؟ انا ما بحبش الهزار ده. انا بحبه. طب ليه كده؟ عشان انت بجد خنقتني. انت قاعد معايا في العيد تنكد عليا يا فتحي. انا قاعد بنكد عليكي؟ هو ده مش عيد لحمه؟ فين اللحمه؟ ما انت اكلتها كلها. لا والله. انا ممكن اكسرها؟ اكسرها؟ هتقدر؟ قلبك هيطوعك. دي مكتوبه في القايمه، مش هينفع طب طبعا. انا فك امها ازاي دي بقى؟ معرفش. انا ممكن اديك الحل، عندي حل، بس تديني 200 جنيه. خد منك حاجه. بس ده تهريج على فكره، ده شغل ناس تعبانه. ايوه تعبانه في دماغي. انا تعبانه في دماغي من قله الفسح والخروجات. اتجننت من كتمه البيت. ده شغل ناس تعبانه. كنت ازاي ايدي يعني في مج يعني عشان تعمل كده؟ طب البتاع كان مولع على فكره، ده هو كان سخن. ما انا عارفه، انا اللي صبوه. على فكره انا حابس نفسي ومش عايز اعمل فيكي مقالب. والله ما هتستحملي مقلب من اللي هعمله فيك. انت مش قد دماغي. ماشي. اتشال ولا ايه؟ وريني. اما هو انا امك ضيقه، ما هتبقى فيها بتاع مش هيطلع بسهوله. المهم الكوبايه سليمه. الكوبايه سليمه الحمد لله. وريني. الكوبايه سليمه. انا عايزه تشيل الكوبايه؟ لا خلاص مش عايزه. شيل الكوبايه.